يا أروع الملكات في وادي الشفق، قصيدة لرفعت المرصفي. يا فصولا من عبق، يا أروع الملكات في وادي الشفق، مرت فصول وأنا وأنت سنا قدر، ما بحت يوما بالحروف أو النزيف أو الأمر، لم أفتقد طعم المكان أو الزمان، لم أفتقد حتى أغاريد اللقاء المنتظر. يا أجمل الملكات في وادي القمر، ما زلت أقرأ مقلتيك ووجنتيك على مهل، ما زلت أنهل من معينهما السمل، ما زلت أقبس من رؤاك ومن شذاك ومن ترانيم العمر. يا عرس أعراس البراءة، لم يمل الشعر منك ولم يتب، فجميع ما أشعرته بالأمس لم يأتي بشعر، وجميع ما أرسلته بالأمس لم يفضي بشعر، وجميع ما قد أطلقته مشاعري بالأمس لم يأتي بشعر، لكن أجل قصائدي يا مهجتي مرهونة بدموعنا حين اللقاء المرتقب. مرت فصول وأنا وأنت كطائرين على ضفاف من لهب، وأنا وأنت كطائرين تجاوزا كل الحجب، وخمائل الأشواق تنصر عطرها من أجل موعدنا الذي لم يغترب. مرت فصول وكأنها بعض الحديث المقتضب، لكن مبسمك الشهي كما السنابل لم يظاهره الخيال ولم يغب. مرت فصول ما بحت يوما عن ملامحك الشذا، أو قلت حرفا واحدا عن قصة العشق المندى بالعجب، ما زلت أرقب مقلتيك ووجنتيك إذا تغشاها حياء أو غضب، ما زلت أحفظ كل شيء بيننا، أسرارنا، أوجاعنا، وعصائر الأشواق عند لقائنا ووداعنا، وحروف قصتنا التي نورا تصب. مرت فصول وكتابنا الموجوع بالأسرار لا يخشى النصب، مرت فصول وكتابنا الموجوع بالأسرار لا يخشى النصب. يا أروع الملكات في وادي الشفق، صفحاتنا البيضاء تشرق بيننا فوق الزمان المحترق، أحلامنا الخضراء بين ضلوعنا شدوا يعانقها الأفق، ما زالت الهمسات فوق شفاهنا، ما زالت الهمسات فوق شفاهنا، فمتى يعاودها الألق. رفعت المرصفي، عضو اتحاد كتاب مصر.